متابعي أطيب سنارة. اليوم إن شاء الله صبايا راح أشتغل معكم فستان للبنات. الفستان راح أسميه إن شاء الله فستان العيد، بما إنه نحن على أبواب العيد. إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير، وربي يتقبل منا ومنكم الطاعات ويعيد رمضان علينا مرات ومرات. بالنسبة للفستان عم بشتغل لبنت السنة ونص إلى سنتين، يعني حسب حجم الطفلة. بالنسبة للخيوط اللي عم بستخدمها أنا عندي آم، تدريجات بالألوان. رح أشتغل أول خيط هو ناكو إلت بيبي، هو أغمق واحد. بعدين عندي لوكس منه شبيبي كمان من خيوط الناكو. هذا عندي منه بكرة كاملة، وعندي الأبيض هو من خيوط الكارتبو، لكن ورقته ما هي موجودة عندي. راح أشتغل بالألوان الثلاثة. الخيوط الأوفر المرشحت لي عليها، يعني الخيوط إني أشتغل فيها هي الثلاثة ونص والأربعة. راح أبدل أنا بالنمر خلال الشغل. البداية راح أبلش بالأربعة ونص، وبدي إياك تنتبهي على هالنقاط اللي عم بحكي عنها. فعندي البداية بالأربعة ونص عم بشتغل بنات، يعني أكبر من النمر اللي مرشحت لي إياها جميع الخيوط. تمام. بالنسبة لبداية الشغل عندي أنا اشتغلت عينة. العينة عبارة عن تكرارين، التكرار الواحد فيه 24 قطعة. تمام. بناء على عينة اللي اشتغلت فيها أخذت القياسات. القياس طلع عندي لازم أكرر 8 مرات. فأنا عندي هون البداية 24 ضرب 8، فطلع معي 192 قطبة. هال 192 قطبة لأني بدي أسكر الشغل فبزيد قطبة بأول سطر، بزيد قطبة وبعدين بقلبها قطبة على قطبة، يعني بتخلص من القطبة النهائية اللي اشتغلتها وبرجع على العدد 192. شوفي أنا هيك مسكي إبري هلأ لأني مرتبة الشغل بحيث إني أباشر معكم مباشر، بحيث شوفي خط السلاسل هذا كله لازم يكون يعني إلى الداخل. أنا شايفته لحتى يكون ما يكون عندي شيء عم بلف، لحتى أكون على وجه الشغل وأنتبه على هاي النقاط كتير منيح، وخاصة بسطر البداية بنات. تمام. هلا أنا هون شايفة أنا زايدة يعني العدد عندي 192، وبأكد عليك زايدة قطبة، بس بدي أسكر الشغل بنات لحتى إني أطمن وأقدر أريح إيدي. فأول قطبة رح أشتغلها. تمام. وعندي هون آخر قطبة رح أقلبها. تمام. هلا أنا هيك بشد خيوطي، واللي صار عندي رجعت على العدد 192. تمام. هلا هي القطبة اشتغلتها أنا برجعها. أنا كتير حكيت سابقا بنات عن البداية بالإبر الدائرية، وبرجع بأكد لربما تكوني أول مرة عم تشوفي الفيديو. بحط علامتي. هلا هي القطبة لأني اشتغلتها برجعها وبلش عندي السطر. بداية الفستان عندي إياها بنات هي بالقطبة الخلفية كل السطر، أول سطر هذا. تمام. مباشرة رح أرفع خيطي لفوق وأبلش قطب خلفية لنهاية السطر. تمام. رح أشتغل وأرجع لكم. خلصت صبايا السطر الأول وصرت بالسطر الثاني مباشرة. هلا بتباشر نعشتي. نعشتي هي غرزة الزجزاج، وهي من الغرز الكتير مشهورة ومعروفة وسهلة الشغل، ويعني بس بدك تعدي لحتى يعني ما يصير عندك أخطاء بالشغل. نزلت فيديو أنا بنات رح أحط لكم اللينك بصندوق الوصف، أنا بشرح فيه الغرزة على الإبر المستقيمة، وإذا بدك تعدلي على الإبر الدائرية فقط. أنا هلا رح أشرح يعني أشتغل معك أول تكرار ورح أكمل لوحدي. راح احط لك مثل ما قلت لك اللينك بصندوق الوصف. بالنسبه لشغلي من بعد العلامه مباشر راح يبلش عندي اول قطبه وهي امامي. تمام. هلا هون انا عندي بهذا بعد هالقطبه هي بهذا السطر في عندي تزايد. تمام. التزايد طبعا اشكال التزايد كتيره بنات، مهم بدك تراعي ان يكون على اليمين وعلى اليسار. تمام. كمان راح احط لك لينكات بصندوق الوصف، يعني لاكثر من طريقه بالتزايد، بحيث اذا كنتي حابه تشتغلي بغير هي الطريقه او بتلاقي غير طريقه اسهل. هلا وين بدك تروحي؟ بدك تروحي على هذا الخيط اللي بيناتهم، بين القطبه والقطبه. انا بدي اشتغل التزايد،
رايح على اليسار، فلازم أروح من أمام الخيط بهذا الشكل. بصير عندي الخيط هيك مثل ما أنا شايفته، بريح قطبتي شوي، برجع باخده من اللفة الخلفية، وأول سطر مثل ما قلت لك شوي بدك تلاقي فيه يعني صعوبة، لأني لسه القطب ما هي واضحة تماما. هلا أنا بعد ما اشتغلت هيك من اللفة الخلفية بشتغلها، وصار عندي تزايد لوين؟ على طرف اليسار. هلا من بعد التزايد بدي أشتغل 1 10 قطب بنات، 2، وصلت لرقم 10. بتأكد عندي الأولى اشتغلتها زيادة، 2 4 6 8 10. تمام. هلا عندي هون 3 قطب بنات بدي اعمل فيهم اختصار واساويهم قطبه واحده. كيف راح اشتغل؟ لكن بدي احافظ على شكل القطبه اللي بالوسط تكون هي الزهره لتبرز وتعطيني شكل مرتب بالشغل. طيب كيف بدي اشتغل؟ عندي الاولى والثانيه باخذهم تنتيناتهم مع بعض كاني بدي اجمعهم، لكن ما بشتغلهم مجرد نقل على الابره الثانيه بهالشكل. عندي القطبه الثالثه هي بشتغلها. هلا هون عمليا القطبتين هدول اللي قلبتهم تغيرت محلاتهم، يعني صارت وحده قبل وحده، وبنفس الوقت تغير اتجاههم. فهلا علي هالتنتين مع بعضهم كمان بنقلهم وبحطهم فوق اللي اشتغلته بهذا الشكل. وهلا انا هيك برتب قطبي، وصارت اللي بالنص هي الزهرة. ماشي. هلا من بعد هالاختصار بدي اشتغل كمان 10، 2، وهي رقم 10. برجع هلا اللي بدي اعمله التزايد، لكن هالمرة التزايد بدي يكون لاتجاه اليمين. فعلي اني كمان الخيط هاد بنقله، لكن هالمرة الابرة هاي من الخلف بحطها على الخيط. ماشي. وهذا الخيط مثل ما انا شايف رايح معي او ظاهر معي من الامام، فهو رايح معي على اتجاه اليمين. هلا بشتغل من اللفة الامامية، بريح القطبة وبشتغل، صار عندي تزايد. هيك انا هذا التكرار خلص معي. برجع بعيد هيك بشتغل قطبة، بعمل تزايد لاتجاه اليسار، بشتغل 10، بختصر 3، بشتغل قطبة واحدة، وبكرر هالحكي قديش على ال8 تكرارات اللي عندي. تنتبهي بنات، هلا عندك بالسطر الاول كتير في احتمال انك تخربطي. ليش؟ لان لسه شوفي القطب ما هي واضحه. فانت يا اما علمي مثلا عند الاختصارات، حطي علامات بحيث انك تعرفي هلا هون اختصرتي. فمثلا هلا انا عملت تزايد، عملت اختصار، هلا عم بعمل تزايد اللي بعده اختصار الى اخره، مشان ما تضطري انك تفكي. انا راح اشتغل هلا اللفه هاي واوصل لهون. هون انا طالما بلشت بالتزايد فلازم انتهي بالتزايد. ماشي. لكن التزايد راح يكون على الطرف او باتجاه اليسار. مثل ما قلت لك انا النقشه شارحتها. راح اشتغل بنات هلا هون انا وين عم بشتغل دائري. فهذا السطر عندي اياه فيه الاختصارات والتزايد. السطر اللي بعده واللي يعتبر من اسطر الوجه الخلفي، لكن نحن عم نشتغله على الوجه الامامي لاني عم نشتغل دائري، فراح اشتغله كله امامي. ما عندي لا تزايد ولا تناقص ولا اختصارات. تمام. برجع بشتغل دور اللي بعده بالسطر الثالث، يعني من النقشة ببلش كمان أعمل تزايد واختصارات، وهلم جر سطر بشتغل كله أمامي، سطر بعمل تزايد وتناقصات، وهي هي نقشتي. بهذا اللون راح أشتغل حاليا 6 أسطر، وبدي أرجع لأني أشتغل أو أعلق لون جديد واللون الأكشف. برجع لكم إن شاء الله. بنات باللون الأول 6 أسطر، اشتغلت كمان باللون الأكشف 6 أسطر. ما اشتغلته معكم لأني يعني تدريجات الألوان كتير قريبة على بعض، نفس الشغل. لكن هلأ اللون الأبيض رح أدخله معكم يعني للتصوير أوضح. فاللي اشتغلت رح أشتغله بالأبيض هو نفسه اللي اشتغلته بهذا اللون، هو نفسه مثل ما شفتي بأول الفيديو اللي اشتغلته بهذا اللون. يعني ما فرق شيء. في كم نقطة بدي أنوه عليهم خلال الشغل، وهو انتقال اللون. هلا بالنسبة لتدخيل اللون فقط اني بدي اباشر السطر باللون الجديد.
تمام. هلا هون انا عندي اخر قطبة لسه بدي اشتغلها، وبنقل علامتي وبدخل اللون. هذا السطر عندي فيه تزايد والشغل النقشة كله، فبطالع خيط وبدي اعمل تزايد وبشتغل. وبدك تنتبهي بهالمرحلة بنات، بمرحلة تغيير اللون. شوفي هلا هيك انا قبل ما اشتغل بتحسي في فراغات، بتحسي اجباري. ليش؟ لاني اولا انا ماني مثبته خيطي، يعني دخلنا لون جديد وانا ماني مثبته لسه خيطي. بتحبي تثبتي من البدايه براحتك، لكن انا بفضل التثبيت في نهايه الشغل لحتى يعني انا اتحكم بالخيط وشكل القطبه من الاول. اذا ربطت ممكن اني تزم القطبه وتاخذ شكل غير رفقاتها. طيب هلا انا عندي الشغل مثل ما قلت لك بالنقشه وباللون الابيض. كم سطر بدي اشتغل؟ كمان بدي اشتغل 6 اسطر مثل ما اشتغلت باللونين السابق. هون بغرزة الوسط بعمل تناقص وبكمل وبوصل عند التزايد اللي بآخر التكرار. وبشتغل على هالأساس بنات. هاللفة بشوفكم بنهاية السطر. وصلت بنات عند بداية السطر، وشغلي هون عند هالعلامة شوي دقيق وبده تركيز. عندي زيادة، عندي تغيير اللون، بدي أرتب السطر، وبنفس الوقت عندي انتقال الخيوط اللي لسه بدي أشتغل فيها. ماشي. فأول شي هلأ اللي عندي إياه هو الزيادة، رح أشتغلها. وهلأ هون بدك تظني إني الخيوط رخوة إلى آخره، شي طبيعي لأني لسه ما ثبتها. طيب بشتغل الزيادة. تمام. هلأ بنقل علامتي. أنا لما كنت عم ببدل الخيط وبرفعه معي من طرف من سطر إلى سطر بلش يبين معي هون بنات. شوفي بلش يبين معي. ليش؟ لأني أنا عم بنقله بوقت التزايد، فلما عم برفع الخيط لآخذ لفة التزايد عم ببين معي الخيط. لذلك أجلت نقل الخيط للقطبة اللي بعد. لكن هون هلا لأني عندي تغيير اللون لازم انتبه على هذا السطر. ومثل ما اشتغلنا بمرات سابقة بإني هاي القطبة اللي تحت برفع على ابرتي. وهلا القطبة الأولى البيضة مع اللون الثاني بشتغلهم قطبة وحدة لحتى أوازن السطر، ويعني يصير على نفس المستوى، ما يصير عندي لون أو سطر أعلى من سطر. هلا هذا الشغل بتبديل الألوان، لكن قبل التبديل بدي أرجع هيك شوي خطوة صغيرة لورا. عندي انتقال الخيوط. هدول الخيوط اللي عم بشتغل فيها أنا ما خلص شغلي فيها، لسه بدي أشتغل، فإذا لازمتني وما بدي أعمل تمديد. فعندك حلين: يا اما الخيط اللي عم تشتغلي فيه تلفيه من تحته وطالعي وهيك بدها تضل تشبك معك الخيوط، او انه خيطي هذا هو اللي عم بشتغل فيه علي فقط اني اتركه، والخيوط اللي آه يعني بدي اياها فقط اني ارفع. يعني خيطي هاد بدي امرقه من تحتهم وهن بيطلعوا مباشر بيطلعوا. شوفي هلا انا مجرد ما عملت هيك طلعوا فوق الخيط وراح يطلعوا معي على السطر، وكل سطر بشتغل فيه هيك. إن كنت عم بنقي اللون فأنا هون شوفي كان لون، هلأ صار لونين أو خيطين، فبدي أنقلهم معي لبين ما أخلص شغل الألوان. طيب أخذت الألوان تمام، أمنت عليهم. هلأ بمسك خيطي بنقل علامتي، وهي القطبة اللي رتبت فيها السطر بشتغلهم مع بعضهم
وأنا هيك ترتب سطري. هلا هون اللي عندي بدي أشتغل قطب أمامية. هذا السطر ليش خلصت السطر أنا، فأنا التزايد خلص بالسطر الثاني. هذا عندي فقط إني بدي أشتغل قطب أمامية كل السطر، ما عندي شغل تزايد ولا تناقص. شايفين شلون ترتب سطري؟ خيطي طلع. بشد خيوطي كويس بنات. بدي أكمل بنات على هالشكل، كمان أشتغل 6 أسطر بالأبيض. هلا هذا الشغل أنا بدي أشتغل فيه تقريبا للخصر بنات، يعني أنا حاطة بتوقعاتي لبين ما تختفي عندي يضل عندي سطر واحد من كل لون للخصر، هيك متوقع. وبنشوف على كل على سير الشغل. لكن بوسط الشغل بدي ارجع لكم لحتى عنا شغل بالابر بدنا نبدلها. اشتغلت مسافة بنات، انا كررت الالوان وهلا بدي اضل اكرر الالوان وانقص بالاسطر. يعني اشتغلت بالغامق وكررت الالوان اللي بعدها الاكشف بعدين الابيض، بعدين رجعت عدت تكرار الالوان. لكن بكل مرة عم بكرر عم بنقص سطر. يعني بلشت بستة، بعدين خمسة، بعدين هلأ صرت بالأربع أدوار، ودخلت اللون هلأ الكاش وبدي أشتغل 4 أدوار. تمام. لكن أنا بدي الفستان يكلش، لكن يعني من تحت أعرض وبعدين أطلع وأصغر بدون ما أعمل تناقصات. فاللي بدي أشتغله ما بدي يعني أنزع بشكل الناشئ أو أعداده، فاللي بدي أعمله إني فقط بدي أغير النمر. هو تغيير النمر كفيل بإني يضب لي الشغل. لذلك أنا بلشت بالبداية على 4:30 وهلا بدي أنتقل على 4. بس بدي أنبهك على شغلتين أنا واجهتني أثناء الشغل. أولا أنا كنت عم بشتغل على إبرة سلك 100 سنتي. هلا هي القطب على القد يعني، لكن حقيقة هيك شوي غلبني بالشغل، وهذا الشيء بيساعد النقشة إنه تفتح. فأنا صحيح بدي إياه مكلش، لكن كمان أنا ما بدي أرخي النقشة. يعني نقلت على إبر سلكة أقصر وصرت مرتاحة بالشغل أكتر. تاني شغلة هي انتقال الألوان. لما بلشت بإني عم بنقل بالألوان بلش هون عندي بلش يظهر معي اللون مثل ما حكيت لك قبل شوي. بلش كل ما عم برفع عم بساوي الزيادة عم بيظهر معي الخيط. لذلك قلت لا. بعد ما قطعت مسافة حسيت إن الشكل ما حبيت، فكيت كم تكرار ورجعت بلشت أنقل الخيوط نقل. كل ما بدي بترك الخيوط اللي ما بدي إياها، بشتغل بالخيط اللي بدي إياه، واللي بلزمني فقط عم بشتغل فيه. لما بجي بغير بنقل مباشر طبعا من تحت، مثل ما تعلمنا كيف بنقل الألوان من سطر لسطر. بسحب الخيط اللي بدي إياه من تحت اللي كنت عم بشتغل فيه وببلش شغل. وهي فقط هالعملية بتخلي لك إنه الشغل يلف، ويعني ما بصير عندك مشاكل. هون شوفي أنا كنت عم بنقل الخيط، غيرت بالطريقة ما استفدت كله. كان لما كنت عم بعمل الزيادة مجرد ما أرفع بدي أشتغل الزيادة أرفع الخيط اللي بين القطبتين يظهر عندي الخيط اللي تحت. وبعد ما اشتغلت فكيت مسافة منيحة يعني، وقفت هون وقلت خلاص راح اترك الالوان واشتغل فقط بالخيط اللي بدي اياه. بنصحك بهالنصيحتين اذا كنت عم تشتغلي بنفس طرق الزياده اللي انا عم بشتغل فيها ونفس الاعداد مثل ما قلت لك، انك قصري السلك. ما عندك السلك القصر، يعني هلا انا عم بشتغل بال60، ما عندك بدك وانت عم تشتغلي مثلا عندك بس فقط ال100 طالعي السلك بحيث ان نقشتك ما تفتح وتمط. تمام. اشتغلي بهالطريقه او بطريقه الدائره السحريه. بكمل ان شاء الله وبرجع لكم لما بدي اغير على النمر اللي بعده. خلصت طبايا كل تكرارات الالوان اللي بدي اشتغلها، ومثل ما انك شايفه شوفي سطر بسطر بسطر ضل اخر شيء عندي بالالوان. بعدين دخلت اللون الاساسي اللي انا راح اشتغل فيه واشتغلت 4 اسطر، وهلا بدي اشتغل ريب الخصر. طيب راح اعطيك القياسات بالنسبه للطول قبل ما اشتغل منطقة الخصر. ربما كنتي بدك تطولي، اذا كنت هتشتغلي معي يعني تطولي تقصري الى اخره. معي 26 سنتي بنات. تمام. بالنسبة للطول هلا انا هون انا عندي ما صار اختصارات نهائيا، يعني مثل ما بلشت العدد عندي فوق نفس الشيء. فهلا بدي اعمل اختصار اسس لمنطقة الرب. هون البداية عندي هي. طبعا شوفي أنا لساتني شغالة بنفس الإبر، عم بشتغل على نمرة رقم 4. طيب
هل عندي أول قطبة راح أشتغل أمامية، راح أرفع خيطي وأشتغل تنتين مع بعض أسويهم خلفيات. تمام. بنكمل، وحدة أمامية، تنتين خلفيات، والسطر كله هيك بنات. خلصت صبايا أول سطر، وأنا هيك أسست للريب قطبة أمامية قطبة خلفية كل السطر. هلا السطر الثاني اللي بدي أشتغله، طبعا ممكن تشتغلي الريب اللي أنت حابة شكله. هون أنا عندي الريب اللي بدي أشتغله هو عبارة عن سطر أمامية خلفية مثل ما اشتغلت هلا، والسطر الثاني هو الأمامية بس حبة مثل ما هي، يعني ما بقلبها بهالشكل بدي أشتغله، لا بسحبها مثل ما هي. طبعا خيطي وين تحت. هلا الخلفية برفع خيطي وبشتغل، بنزل خيطي وبسحب الأمامية، برفع خيطي وبشتغل الخلفية. والسطر كله هيك بنات. هو آه الريب عبارة عن هالسطرين، هالتكرارين، سطر مثل ما قلت لك بشتغل الأمامية والخلفية يعني كله مشغولات. السطر اللي بعده بسحب الأمامية وبشتغل الخلفية، وهيك لبين ما أخلص بالعرض اللي أنا طارته. رح أكمل الريب ونوصل على البدن ونشوف كيف رح نشتغل. خلصت صبايا شغل الريب مثل ما انك شايفة، وانا هذا الشكل اللي حصلت عليه وهو الشكل المطلوب. انا لسه شوفي لا فردت ولا كويت بالبخار، هذا الشكل اللي بدي اياه. تغيير النمر بنات شوفي من هون وهيك انا مغيره النمر، زائد شكل الريب اللي اشتغلته كله ساعد بان يعطيني هذا الشكل بدون ما اعمل تناقصات. هلا انا اول شيء راح اقيس لك الريب اللي اشتغلته هو ابدا 3 سنتي. تمام. هلا من بعد الريب بلش عندي مرحلة البدن، بدي احافظ على نفس الشكل بنات. يعني انا هلا هيك طلعت يعني كل مالي صغرت عشان احصل على هالشكل. هلا بالعكس بدي اشتغل، بدي اعرض. تمام. يعني هون اول شيء بدي احافظ على هالشكل الخنصرة يعني. فاول شيء هون راح اعمل اختصارات لكن اعملها خفيفة، ما راح اعملها مثل هون، لا انا راح اعملها هون لكن خفيفة. بمعنى انا كان فيني اعمل كل اختصاراتي بهالطرف وخلص امشي البدن بدون ما اعمل شيء، لكن انا الي غاية باني احصل على شكل الخنصر. تمام. اول شغلة بدي اغير النمر وراح اقلب على الثلاثة ونص. تمام. يعني شغل النمر الاربعة خلص. هلا من بعده طبعا هذا الشيء كمان عامل من اني ساعد اني يضبط لي الشغل. هي واحد. شغلة تانية، كل 10 قطب راح اعمل اختصار. بمعنى راح اشتغل 9 والعاشرة راح اختصر، 9 والعاشرة راح اختصر. هيك بيكون الاختصار خفيف لكن يعني بيساعد للشكل اللي انا بدي اياه. تمام. وشغلي كله جرسي، حاليا شغلي كله جرسي. راح اشتغل قريب بنات الثلاث اصابع. تمام. لحتى ابدا بحردة الكف. هون مثل ما انك شايفة حرجع قطبة لورا انا اشتغلتها، وادخل النمرة الجديدة واللي هي الثلاثة ونص. طبعا هلا بس فضت الابرة برجعها. وشغلي بنات كله سادة، ما عندي لا يعني نقشة ولا تدخيل ألوان. طيب هلأ هي اتنين، بس خليني أخذ هاي. تمام. هي اتنين، ثلاثة، أربعة. تمام. اشتغلت اتنين، أربعة، ستة، ثمانية، تسعة. تمام. صدفني الخلفية بالأول الأمامية جنبه، فرح آخذ الأمامية مع الخلفية بهالشكل وأكون اختصرت. تمام. برجع بعد واحد، اثنين. تمام. هلا من بعد الاختصار عديت صار 9، هون صدفني أمامية بعد خلفية. هلا بهالمرحلة اللي بعمله هي أول وحدة الأمامية باخدها وبقلبها، برجعها
وباخده مع الخلفية من اللفة الخلفية، وهيك بكون اختصرت. بكمل بنات كل السطر هيك، وبكمل سادة جورسين، يعني بما اني عم بشتغل دائري فشغلي كله قطب امامية، مسافة 3 اصابع تقريبا. وان شاء الله برجع لكم نبلش بحردة الكم.